بسم الله الرحمن الرحيم. كل عام وأنتم بخير، وكل عام وكل متابعين قناتي في كل مكان بألف خير يا رب. النهاردة احنا موجودين في شاطئ 79. شاطئ 79 من الشواطئ المميزة جدا. معايا فيلا اللي قدام حضراتكم دي قدام البحر مباشرة، يعني أول فيلا مطلة على البحر مباشرة. نزلنا قبل كده فيديو ليها للثلاث غرف، كان واجهة بحري غربي. والنهاردة معانا فيديو 2 غرفة، يعني شقة مكونة من 2 غرفة. هسيب لكم اللينك في اول تعليق مثبت بتاع ال3 غرف، ويلا بينا كده نشوف ال2 غرفة. احنا هنا موجودين قدام الفيلا مباشرة، يعني الفيلا اول مطل على البحر. يلا بينا كده. اول حاجة معانا دي اول غرفة. طبعا زي ما اتعودتم معايا كل غرفة بيبقى فيها 2 سرير، وفيها الدولاب والتسريحة والمروحة. كملوا الفيديو للاخر عشان تعرفوا كل التفاصيل. والناس اللي لسه بتشوفني لأول مرة تعمل اشتراك ولايك وتعليقات حلوة. بعد كده هنشوف مع بعض مستوى المطبخ. ده كده المطبخ. تاني هقول الشقة دي اول نمرة على البحر، يعني مطلة على البحر مباشرة. موجود في الفيلا دي 2 مستوى، اللي حابب يحجز 3 غرف موجود، واللي حابب يحجز 2 غرفة موجود. بعد كده ده مستوى الحمام. والناس اللي بتسأل عاوزين اسعار مرتاحة، الاسعار يعني السعر اللي بيبقى فيه تخفيض بيكون بعد العيد، اما اسعار العيد للأسف بتبقى اسعار غالية شوية. زي ما شفت دي الصالة وفيها التلاجة وفيها سفرة صغيرة. وهنا كده هنوضح البرندة. البرندة مطلة على البحر مباشرة زي ما حضراتكم شايفين. اللي لسه ما عملش لايك يضغط لايك. دي كده البرندة بتاعتها. سعر الشقة دي لأيام العيد فقط، أيام العيد هيبقى سعرها 1000 جنيه اليوم. تاني، سعر الشقة دي لأيام العيد، يعني ال6 أيام بتوع العيد، من أول النهاردة الوقفة كل سنة وحضراتكم طيبين لغاية يوم الجمعة هيبقى اليوم ب1000 جنيه. بداية من يوم السبت اللي بعد العيد على طول هيكون السعر فيه تخفيض عن أسعار العيد. رقم التليفون اللي ظهر قدام حضراتكم 01063950453 للحجز من خلاله، وكمان سواء الاتصال فون أو عن طريق الواتس. هنا كده دي البرندة، وهنا بنوضح المسافة ما بينها وما بين البحر. انتظرونا ان شاء الله، عندنا عروض حلوة لمتابعين القناة خلال فترة العيد. كان معاكم سالي محمد من مكتب العالمية للعقارات.